لكل محبي ال camping، hunting، hiking. هيدا offer لكم، قطعتين $15. اول قطعه هيدي الشنطة عبارة عن picnic set فيها 32 قطعه. نفتح الجاط بصير خرج salad، صحون عدد 6، كبايات عدد 6، مثل ما شايفين نوعية سميكة منا رقيقه. هيدا اهم شيء. شوك، معالق، سكاكين، 6 6 6. ثاني قطعه هي هذا ترمس الاكل، اكيد بينحمل بشنطه مثل الشنطة. نفتح الغطاء، هيدا بيحافظ على حرارة الاكل ان كان سخن ولا ان كان بارد. بيجي بقلبه 3 containers stainless steel. نفتحها نشوف من قلبها، تجي نوعيتها ممتازة top quality كرمال ما يوقع منها الاكل. هيدا بيحافظ على حرارة الاكل. 3 قطع، والغطا فيه بقلبه كمان ملعقة. هول بيكونوا بقلب الترمس تبع الاكل. هول اثنيناتهم $15 واصلين لعندكم.